الشاعر بقول فيه كان في القصيدة دي قصيدة معارضة ده المعارضة طبعا ده فن من فنون الشعر، ان احنا بنجيب مثلا قصيدة ونعمل على نفس النسق بتاعها والوزن بتاعها، بس طبعا الكلام بقى مختلف. كان الشاعر الله يرحمه الدكتور محمد محسن، وهو كان من اطباء الشعراء، وعمل قصيدة جميلة جدا كان مطلعها: كفكف دموعك وانسحب يا عنترة، فدموع عبلة أصبحت مستعمرة. عن حال الأمة يعني. يعني قلت عليها: ادفن سيوفك في جحيم المقبرة، وارهن دروعك عند عش القبرة، تلك الشجاعة لم تعد برجالها، وأرى الرجولة كالسهام المكسرة، وبنو القبيلة قد أناخوا رحلهم، قد سلموا كل السلاح مدخرا، رفعوا الأيادي للعدو ورحبوا، أهدوا الخيول إلى العدو مدخرا، لملم سباعك وانسحب يا قسورة، وارحل فأرضك كالجحيم مسعرة، كل الرجال تدجنوا في بيتهم، والراقصون تخلعوا بالمبخرة، وقريش نامت عن سيادة أمة، وعلى الجهول بكل أرض مكثرة، لن يأخذوا بالثأر ممن هتكوا في عرض عبلة يا لهول المقهرة، والأرض للأغراب قد تركت، فهم باعوا العشيرة والنساء مؤجلة، هم كلما حط العدو رحاله أحلوا له الهامات قدر المقدرة، قوم كرام يكرمون عدوهم فيقدمون لحومهم في الطنجرة، هم يشعلون النار إرضاء له، وأبى العدو بكل كبر أن يرى، صالوا العهود تشبثوا في حفظها، وهو الخؤون بكل عهد يكسره، فإذا الهزبر يحط بعض متاعه ويرج درعا لا تزال مظفرة، قد صاح قومي لن أجيز فعالهم، فأنا البريء من الفعال المنكرة، إن غاب عنهم من حكيم جنانهم، فأنا البقية لا أطيق المعذرة، إن الرجال إذا يباع نساؤهم فهم النساء وللنساء المعذرة، إن الحراب إذا تقوس ساقها لا لم تصيب من القلوب المقطرة، قل للعشيرة أن أكون حليفها، برأت نفسي في الليالي المقمرة، سأمد كفي للرجال بأرضنا، من خاض حربا للعدو مدمرة، وأعيد عبلة للعرين بعزها، وأطيل لعني للحماقة والشرع، القوم إن باعوا القضية فليروا من كل جرد ما استطاع المقدرة، مستأسدا فوق العروبة بغتة، والترب في بطن البقيع مكفرة، فهم العروبة والسيوف بحدها، إن اقتحام الموت قصد الحيدرة، أنا لن أبيع مبادئا علمتها من أجل دنيا قد تغر محقرة، أنا ما خلعت هويتي وعمامتي لتكون درعي للغريب مشجرة، أنا فارس يطوي العذاب ضلوعه، لا تنقصوا فغدا حساب الآخرة، فعلامة تهن السيوف بغمدها، وعلامة تنتحب الرماح مدبرة. شكرا.